النهاردة أنا حاطة مكياج في صوابعي عشان كنت بعمل بنجر. أنا تريزا خليل اللي كنت بلبس جزمة ماما الكعب العالي واتمشى بيها في البيت. أنا تريزا خليل اللي كنت بمسك صباع ماما الروج واقف قدام المراية واحط كده واحس ان انا بقيت مدموزيل. ايه اللي حصل وخلاني ما بحطش مكياج؟ الجمال هو صفة لحيوان، لفكرة، لشيء، لشخص، لمكان، يعطي إحساس بالمتعة والرضا. في ناس كتير بتكتب لي تعليقات معقولة ده منظر يعني تطلعي لنا بيه كده في اليوتيوب؟ مش تحطي حاجة كده شوية ألوان؟ مع ان قناتي انا ملونة، لكن هم عايزين ان انا الون وشي انا شخصيا. الحكاية الحقيقة ابتدت باني طبعا ما كنتش عايزة اختلف. احنا في المدرسة ما كناش بنحط مكياج على الاطلاق، وبعد كده لما دخلت الجامعة بقى مش مسموح ان احنا نحط، بقى اكتشلي مفروض ان احنا نحط. انا كنت بحط روج، فحطيت روج ورحت الجامعة وحسيت ان انا مش عارفة اتكلم، حاسة في حاجة على بقي، فمش عارفة اضحك مثلا، ما اضحك مش عارفة اضحك براحتي. لما اجي اكل الاقي الروج راح اتاكل. فزي اي حد مش عايز يختلف وبحاول ان انا اكون زي كل الناس، قعدت اسيرش على حلول المشاكل اللي عندي مع الروج، وكانش عندي طبعا باقي الحاجات، باقي المنتجات ما كانتش مطروحة بالنسبة لي. مستحضرات التجميل هي مواد ومنتجات تستخدم لإبراز أو تغيير المظهر. الكثير منها مصمم ليوضع على الوجه أو الشعر. لقيت انه في حاجة اختراع جديد كان نازل في تلك العصور القديمة، كان اسمه الروج السحري. الروج السحري ده فكرته انه بيتحط ما بيطلعش من اي تعاملات يعني. فاكيد دلوقتي طبعا كل الروج بقى سحري، بس ساعتها كان اسمه الروج السحري. حطيت الروج السحري وحللي فعلا مشكلة الاكل، ولكن ما حلش مشكلة ان انا حاسة ان في حاجة على بقي، مش عارفة ابقى انا، مش عارفة ابقى بطبيعتي، حاسة ان انا متضايقة. وابتديت شوية بشوية احاول اقلل من استعمال الروج، فاحط يعني في المناسبات. قعدت في الصراع طبعا، لانه لما حاجة يكون الناس كلها بتعملها وشايفينها عادي جدا وشايفينها كمان مهمة جدا، فازاي انا فجأة اطلع كده كلسه حد بمر بمراحل التعرف على نفسي، ازاي اقرر فجأة ان انا ما احطش؟ فاكيد خد وقت، خد مرحلة كبيرة من حياتي ان انا افكر في الموضوع وقعدت اشوف كده. لا، طب هو فكرة المكياج دي متى الناس ليه بتلون وشها، او الفتيات يعني ليه الانثى لازم تحط الوان على وشها، في حين ان الراجل مثلا باستثناء المطربين والممثلين وكده ما بيحطوش حاجة على وشهم وبيبقى وسيم وكل حاجة. فلقيت انه الموضوع طبعا ضرب جذوره في التاريخ، وحتى القبائل البدائية هتلاقوا ان هم كانوا بيزينوا وشهم بألوان عشان بالنسبة لهم ده كده جميل. قعدت افكر في الموضوع، وهتلاقوا في فيديو عملته من اوائل الفيديوهات على القناة اسمه اعتقد الجمال او ما هو الجمال، هسيب لينك ليه تقدروا تبصوا عليه وتقولوا لي ايه اللي انتوا شايفينه من ناحية رؤيتكم للجمال. كان رجال ونساء المصريين القدماء يستخدمون المساحيق لإبراز مظهرهم، وكانوا مغرمين بالكحل ومظلل العين بدرجاته المختلفة كالأزرق والأحمر والأسود. فقعدت في صراع مع النفس، وبدأت أبص بقى على الصورة الكبيرة واللي بيحصل في العالم، وزي ان الجمال ده بيختلف من فترة لفترة. فمثلا في بعض الأحيان يقولوا انه الست اللي شفايفها رفيعة هي دي الجميلة، بقها زي خاتم سليمان، وبعد كده تطلع انه لا، الشفايف الكبيرة هي دي الجميلة، فيبتدي المكياج يتغير. فمثلا تلاقوا ليلى مراد كان شفايفها رفيعة فابتدوا يعملوا لها الشفايف. وانا بشوف ان هما كده يعني دي مش ليلى مراد الحقيقية دي.
رجال ونساء السومريون القدماء يعتقد بأنهم أول من استخدموا طلاء الشفاه، حيث كسروا الأحجار الكريمة واستخدموها لتزيين وجوههم. فحسيت ان انا ليه اشارك في كل اللي بيحصل ده؟ انا مش مرتاحة في الروج، يعني زي ما قلت كان صراعي مع الروج مش مع الحاجات التانية، ما خطرتش في دماغي اساسا ان انا احطها. فقررت بعد فترة ان انا I'll just be myself، وان انا مش هحط مكياج وحتى يوم فرحي ما حطيتش مكياج. تقدروا تشوفوا، هسيب لينكات برضو في الديسكريبشن بوكس لو حد يحب يشوف كيف كنت أبدو في يوم الفرح بدون مكياج. في القرن ال16 نوعية السيدات اللواتي استعملن مستحضرات التجميل خلقت طلب على المنتجات بين سيدات الطبقات العليا. بالنسبة بقى للشعر والعمل الشعر عند الكوافير اللي هو يعتبر برضو جزء من التجميل، في إفريقيا وفي بعض الثقافات كان يعتقد بأن روح الشخص توجد في شعره، مما منح مصففي الشعر مكانة خاصة في المجتمع. فأنا شخصيا رحت للكوافير في حياتي كلها تقريبا 5 مرات. رابع مرة رحت فيها للكوافير رحت عشان أقص الأطراف عادة، ولما بيقص الأطراف بيحط لي مية، ولما بيحط لي مية بيبقى لازم يعمل لي استشوار. فالمهم كان بيعمل لي استشوار، وطبعا كان سخن جدا، وبعد ما خلص حط لي سبراي، والسبراي ده كان يعني ريحته كده نفاذة. المهم حسيت ان شعري، حتى ملمس شعري كان مش طبيعي، كان ناشف كده، مش هو ستريت بس ناشف، وحسيت ان انا مش مرتاحة نفسيا. فروحت على طول، اول ما روحت غسلت شعري. فطبعا الناس مش بتروح الكوافير وتدفع فلوس عشان بعد كده تروح تغسل شعرها في نفس اللحظة يعني. الحقيقة طبعا لازم اقول، بما اني بكتب حاليا كتاب بحث عن الحب على الانترنت، انه كوني ان انا بحطش مكياج وما بعملش شعري عند الكوافير، فده كان تحدي في ان انا الاقي شخص ممكن يحبني زي ما انا، لانه بيعتبر ان ده عدم اهتمام بالنفس. يعني في ناس بتشوفه انه مادام انا مش بحط مكياج، مش بعمل شعري عند الكوافير، يبقى انا كده مش مهتمة بنفسي، وده مش حقيقي، ده ملوش علاقة بالاهتمام بالنفس. فانا فاكرة واحد من الاشخاص اللي انا قابلتهم، وده مش موجود في الكتاب لان هو ما كانش عن طريق الانترنت، بس هو كان قال لي عايز يتكلم معايا، وقال لي ان هو معجب. فانا حبيت ان انا اوضح له ان انا ما بحطش مكياج. فقال لي طب انت بتحطيش مكياج امتى؟ قلت له انا ما بحطش مكياج خالص. فقال لي يعني ولا حتى بالليل؟ فاللي هو كان بيحاول ان هو يستوعب الموضوع، ازاي هل ممكن في حد يكون ما بيحطش مكياج خالص. فطبعا ده كان لقاء من اللقاءات الفاشله، وانا طبعا ما كنتش حابه ان انا ارتبط بحد واضطر ان انا اكون حد مش نفسي يعني. فاللي عجبني في ضامر ان هو كان يعني بيحبني ومعجب بيا زي ما انا، وما بحبش ان انا اعمل اي رتوش او اضافات. 5 مرة رحت فيها للكوافير انا كنت في بودابست، وكان ضامر جاي بعد بيومين، وشفت عرض كده ديسكاونت فظيع جدا، ممكن يقصوا لي شعري ويعملوا لي استشوار. يعني طبعا كنت عايزه اقص شعري بس زي ما قلت لازم بيحطوا ميه، فلازم يعملوا استشوار. فرحت عملت شعري، وبعدين لما ضمر جه بعد يومين وشافني قال لي ايه ده، انت ازاي بقيتي كده؟ كان يعني ما كانش فرحان على الاطلاق، وانا كنت فرحانه جدا ان هو مش فرحان ان انا يعني هو بيفضل ان انا اكون على طبيعتي. المشكله دلوقتي اللي ابتدت تظهر هي انه ابتدى يبقى عندي بعض الشعرات البيضة. فانا شخصيا مش ناوية ان انا اصبغ شعري على الاطلاق، انا هسيبه ابيض سيلفر كده على طبيعته. ولكن اكتشفت ان ضامر بيفضل ان انا اصبغ شعري. فانا عايزة اعرف منكم، هل انتوا تحبوا ان انا اسيب شعري لما يبيض اسيبه ابيض ولا اصبغه؟